صباح صباح. اسمع يا عبد رب، لو جايلي عشان اغير كلامي انا ما خفتش من حد. اللي عندي خلاص قلته وقدام الناس كلها، كان كاتم على نفسي وكنت لازم اطلع السر ده عشان اخلص. عربي يبقى ابني، سامع ولا لا؟ ولو انت عايز الكلام اللي يجي على هواك مش هقوله، ما عنديش غير اللي قلته. صباح، احنا جايين بربطة المعلم عشان نراضيك. حقك عليا يا ام عرب. ام عرب؟ واللي خدته منك هرجعه لك. اجي ابوس دماغك، حقك عليا. ما تستغربيش، هو عارف ان النبوءه طلعت كذبه كبيره، كان مخطط لها عطوه مع فهيم، وده اللي مخليه مصدق ان عرب دلوقتي ابنه. الحمد لله، الحمد لله، منك لله يا عطوه، منك لله زي ما فرقتنا. عرب ده ابني، ابن قلبي، اللي عشان خفت عليه مشيته من قدامك، قربته، ما كانش ليا الحق ان انا احضنه، ما كانش ليا الحق ان انا اختار اسمه. انت ابني يا عرب، والله العظيم ابني، ومش هتنازل عنك، ومش عايزه حاجه من الدنيا خلاص غير اني اعيش العمر كله معاك يا ابني. بس انا مش مصدق، وقلبي مش مطوعني اصدق الحاجه اللي ممكن تكسر قلب امي. امك؟ تعالي لها باين كل حاجه. انا امك، ومش هتنازل ان اقضي بقيه عمري معاك، مش عايزه حاجه من الدنيا خلاص، انا مش عايزه حاجه غيرك. صباح! ست صباح، ما تقولش ست صباح، انت خلاص ابني. فيو، مشاهدة أكثر، بحث أقل.